السلام عليكم، اليوم جايكم مقطع جديد. اليوم مقطعنا فورتنايت مع اوسمز. يا هلا ومرحبا. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. من زمان عن المابات العربية، من زمان مرة. فاليوم راح نلعب map عربي من تصميم بامسي. هنا كاتب لنا القدرات الكونية الجزء الاول map تعريفي، يعني واضح انه في جزء ثاني ثالث ما ادري عاد. لكن صحيح. قبل لا تبدا اللعبة قم بالتالي ارفع صوت music الى 30 او 40. okay، في music وفي كذا، اسمع من الحين. okay. انا اسمع الصراخ من الحين. مهم جدا انك تركز على المحادثات في ال map. قصة مقتبسة من الخيال، عبارة عن اكثر من قدره تحكم كونية ومنها زمن. okay، يعني في انتقالات زمنية شيء زي كذا. اذا احتجت مساعدة تواصل معه. التنويه فقط، ال map 5 اجزاء يا ساتر. كل جزء يوجد جوهره مخفية، اذا حصلت جوهره مخفية كاملة ارسلها صاحب ال map وستحصل على هديه $100. يا ساتر، هديه لاول شخص يحصل عليها فقط. استمتع. كود في SL، اشتركوا بالقناة كنتم مشتركين، فعل زر التنبيهات وبسم الله. okay، استكشف المكان. عندنا دقيقة. okay يكرس بينا مع بعض. طيب okay، في واحد هنا منسدح، انا طبيت في بطنه ما ادري ليش. بسم الله يروع. okay، هنا الرسبنه. 500 ناظر فيه شيء؟ ما في شيء والله. في تحت؟ انا احس انه في شيء مخفي هنا. what the hell، شفت عصفور يطير قدامي في نص البيت. what، صوت صندوق، ظهرنا تحت سلوم. حسينا في شيء، حسينا في شيء، لان في اشوف زي الاناره. okay، صوت صندوق، شكله تحت، شكله تحت، عندنا شيء ثاني. تحت. وهذا هو، هذا هو الطير قاعد يروح هنا. اوه، يقول لك جيب شيء هنا عشان تفتح الباب. اوه okay. اوه، صوت ال chest ورا، شفت كيف نروح له؟ قفل الباب. يقول استكشف المكان. طيب وش نسوي الحين؟ ممكن الحين بيعلمنا، الحين بيعلمنا. يمدينا نطلع سلوم، يمدينا نطلع برا. what؟ انا كني شفت باركور. اوه، لب يا ولدي هاتشو الحمد. ها okay، في شيء جوا، في شيء جوا، شوف السهم. okay. فوق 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 فوق. تعال ولدي هنا هنا هنا. هذا اللي منسدح قبل شوي، طبيت بطنه. okay، محادثة. ابيك خدمة بسيطة تسويها لي يا ولدي. okay بسرعة يا ابوي. نص ساعة. ابيك تروح المختبر حقي وتجيب لي قدرة التحكم بالابعاد الكونية. مختبر حقه. حلو. اتوقع بيودينا بحركة سهم زي قبل شوي مكان الابو. نحط قدرة هناك، لكن هناك ما راح توصل بسرعة. احترازات اللي حاطتها على القدرة. يعني مغلف المكان باحترازات، ما راح توصل بسهولة، راح تمر بممرات والغاز بسيطة، وكل ما تعدي راح تقرب من المختبر. حلو حلو، هذا هدفنا المختبر الحين. yep، بس كيف نروح ما ادري. اذا وصلت المختبر خذ القدرة من هناك وارجع لي هنا. okay، وين المختبر؟ هناك تحت، فكيف ندخله؟ لازم نجيب شيء هذا. what؟ بعطيك قدرة تحكم بالزمن وهنا تساعدك شوي في طريقك. okay اخذتها. طيب بداية الطريق من السرداب تحت، روح هناك وراح تعرف الباقي اللي عليك. okay، مشينا الحين. انه واضح انه ما في شيء. يلا سهم، شوف السهم. yep. ها، اجمع 4 قطع موجودة في حديقة. اقرا هنا. خذ هذه السماعة عشان يكون بينك وبين تواصل. okay، سماعة خاصة. حلو حلو حلو، عشان ابوك يتكلم معك. okay، خمش طج المكان، انت في جهة وانا في جهة. انا بروح من هنا. في المويه في النص في شيء، انا اتوقع في المويه. اتوقع هنا في شيء. اعتقد القطع عبارة عن ايش؟ عندي واحد ثالث. يلا هذه القطعة الأولى. بسم الله. حلو، يلا خلينا ندور. انا احس في شيء هناك. يلا دور. دام حط في ذي الزاوية اكيد الزوايا الثانية. اوه، هذه واحدة. وفي قطعه، في قطعه. حلو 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 حلو. حلوين. اي اي صديق. okay، سحبت عليها. شوف واحدة. okay، بس الرابعة كيف؟ لا يكون باركور. كمل طريقك. شلال، شيكنا الشلال. انا دخلت شلال. اوه، شوفها فوق، شوفها فوق شلال. ما اشوف شيء. اوه، على النطه. طب كيف نرقى لها ذي؟ انا شفت الباركور هنا، شايفه من برا، وحسيت انه ما له داعي يعني كذا انه بيجربنا، بس سبحان الله صار. okay، صار اللي ما قد صار. حلو حلو حلو. يا الله، هذه 4 قطع الحين حصلناها. اوه، هذه يبغى لها تروح من هنا. اوه، تنط وتضغط اي. okay، بسم الله. يلا ركض. تم جمع القطع الحمد لله. طيب ندخل الحين البيت. العب. شفت قاعد تستاهل XP يا وحش عشانك عديت ال level. حركات. حلو ذي. okay حلو. في خزنه هنا. اوه، chest جوا. حلو. اوه okay. طيب خلينا نروح من هنا. okay. انا احس في خرشات ما ادري ليش. انا احس في اماكن مخفية. اوه، اولولو، فين ال chestات؟ let's go. افتح الثاني. السلاح الاول. okay، خذ السلاح الثاني. حلو حلو حلو. okay. طيب هنا ما في شيء. لا ما رحنا هدفنا، احنا جاي من هنا ولا اي لا جاي من هنا، فخلنا نطلع من هنا. ايش رايك؟ يلا. بس اني جايب لي ايد بس. يلا. انا قاعد اقول لك يلا. وين وداني؟ teleport. بسم الله، حتى انا. اوه، وداني مكان جديد. اوه، شكل المختبر هذا شكله تنقل الزمن صدق. okay حلو. انت على بركة الله، على بركة الله. نبدا يعني يمين يسار. يلا. انت تروح يمين، انا بروح يسار. okay، كل الطرق تؤدي لروما. خلصت هذا السرعة فجاة يا اخي. المفروض ان السرعة ما تخلص. yep. وسلمنا حط شيء هنا. اوه، نضغط عليه، نطلق عليه. طلق. طب رحله واضغطه. اوه والله يمدينا نشغله سلوم. تشغيل. ورفع حالي. okay، nice والله. والله nice. لا ما تختصر. خلينا نرجع هذه ننزل على هذه يا رب. okay انا هل هذه كذا بس بركر عادي؟ والله العظيم اني اشوف يعني صار. والله قاعد اكمل parkour. okay هنا checkpoint. حلو حلو حلو. اوه شفت ترقى وتنزل. ولا كيف يعني كيف؟ تحرك راح direct للثابته. هذه كيف؟ هذه ترقينا على فوق؟ هذا اتوقع غصب علينا. okay نروح الحين. بسم الله. حلو بسم الله. روق روق. okay ما بطيح في الماي صح؟ اهم شيء. شوف احسبه ما نطيح. وشوف شوف كم شيء ازرق موجود. يا ساتر يا ساتر قد تطيح. هذا ويش نفس كلامنا. يا ساتر يا ساتر هذا ويش. اتوقع انه كذا. ترى في تسلق يا شباب. هو ال map يقول ماخذ منه سنة فيمكن على اصدار قديم اتوقع. okay بطل هذا ال music. اي تحس كذا ناروتو، علاء الدين على ناروتو، ما ادري شلون مخلط. عادنا هذه بس لان ما في checkpoint هنا. عاد الله يعين على هذه والله. يا الله في checkpoint هنا يا صاحب ال map، حرام عليك. اي والله من جد. اي والله ما توصل معي. okay ضبطتها، لازم سرعة ترى. هذه الثانية بعد يبغالها. حلو عديتها. طيب كيف ارقى؟ ما يتسلق. طيب checkpoint تكفى قل. ما في checkpoint. في نزل في طريق من تحت وفي ذا فوق، فاتوقع ان ننزل من تحت بعدين نرقى كذا بعدين، فهمت؟ انا هنا بجيك. هذا checkpoint عندي. حلو حلو بس easy هنا. اوه بنزحلق يا ساتر. okay هنا غالبا اتوقع هنا. ايه حلو بعدين اوه هنا. طيب بسم الله يروع ذا. والله توني الاحظ. قاعدين ندور. اصبر اصبر اصبر. اتوقع من هنا. yep بعدين اللي بعدها يا ساتر طيحة تؤدي إلى الوفاة. wow. okay عدينا. انتبه لا تطيح تكفى. ايه لازم ناخذ هذه. انا معي واحدة الحين. في شيء هنا تشوفه؟ جمع ذوليك. هذا شو؟ هو المشكلة في حفر مو طبيعية. المشكلة وشو؟ في طريقين، طريق من هنا وطريق السفينة. تشوف؟ والله يا اصحاب المبات تكفون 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 بس، يعني ال map طويل خلاص. ليه ما تحط checkpoint ليه؟ حلو قاعد اجمع. اوه الاغنية توتر. طيب انا اي مرة انا قاعد اروح مناطق غريبة. okay فوق انا قاعد امشي لفوق تشوفني. حلو كل واحد يروح منطقة. اروح السفينة يعني؟ اي روح السفينة، انت روح السفينة. يا رب ما اطيح لاني اذا طحت GG. اوه يقول لك جيب 20 عشان تدخل. اي هذا اللي كنت حاس. انا معي 10 الحين. اثنين بس. اسمع انا معي الحين 12 يعني معك 14. امسك امسك. okay هذه باقي نجيب هذه، باقي نجيب هذه. حلو والله توني بنط. 12 13. صوت music مرة عالي عندي لازم نقص نقص شويتين. اتوقع خلاص جمع. okay جمعت 20 انت؟ حلو تم جمع. انت معك 14 ولا كم؟ اتوقع 14. yep امسك امسك اجل. هاي 6. طيب خلينا نرجع بدون ما يموت مع هنا. حلو ما في fall damage. حلو لازم نروح هناك. حلو حلو. اي روح. وي حلو فتح الباب. okay هذه كيف توزيني فيه يعني كيف؟ مشكلة ما في checkpoint. نروح قبلك عشان تشوف العيد. ايش الحمد لله. ايش سويت؟ شلون؟ نطة عادية؟ ايه الحمد لله ما في checkpoint ليش؟ طيب. ما ادري هذا checkpoint. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. طيب ظهر قدام زيادة. شوف في طريق يسار ما ادري وشو. روح شيك، روح يمكن في يقول لك جيب قطعة ولا شيء. ما في شيء. نفسه الظاهر. طب هنا والله بتطيح. قدام قدام. زي هنا وفي طريق. اوه شوف السجن هنا تشوف. طيب اسمع انت خلاص خلينا نتفرق، انت روح هناك انا بموت. ايش رايك؟ تعال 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 تعال. وش؟ اخذ مفتاح. okay طيب انا ابغى اروح الجهة الثانية، ليش مو قادرين؟ يمكن مع هنا ما اتوقع في. اوه يا ريان انا احسب لازم انقز من شبك شبك. okay اتوقع ويا ساتر كم طريق هنا. okay بروح يسار اتوقع كل الطرق. ايه كل الطرق تؤدي للراوة. طيب بعدها لفوق. اوه okay انا قمت اناظر ورا. هذا كيس شكلها كيس. لا هذا كيس. شوف ذول ايش يطلعون. what دبابات. okay الحين. طيب انا عندي فضول اروح هناك. لا ما في شيء. حلو فلسفة في اللقافه والله. انا هوس انا هوسي. هذا وش هي؟ مفتاح؟ تحتاج مفتاح ولا لا؟ لا ما كتب شيء صح؟ ما كتب شيء. طيب نروح هناك. okay نمشي عادي. اي بعدين تعطيها يسار. اوب خلصت بسرعة على اخر شيء يا ساتر. okay خلها تمشي دبابات. حلو اركض اخوي عامر. حلو اركض. حلو easy easy اركض. في غلط. قايل لك. اوه هنا لازم نروح هنا. شوف اوه نسوي تشغيل. yep حلو رحنا. يلا يا سلام. انا بقيت احتريك اما مت. ما لها الا ريان، ما لها الا الموت. يلا شغلها. شغلها. ايه استهبل، ما في تشغيل ليه؟ لازم مفتاح، يمكن ال switch معك يمكن. مشكلة ولا ما لها الا العيان والله. دقيقة دقيقة دقيقة، يمديك ولا ما يمديك؟ اتوقع من هنا نروح هناك في الخارج. طيب كيف؟ في زي الكهف. ما اتوقع تيجي لين عندنا. الا تجي. بسم الله. okay والله ديم حلوة الفكرة هذه مرة جميلة انها تتنقل. صح انها تمتير، بس الحمد لله ما متنا. okay الاخبار شو العلوم؟ كيف اللبس جديد؟ والله حركة. طيب عطني هق احسن عشان ما اعطتني هق. القم كمل يمديك فيه عشان اجيك. جيك اجيك. بزر انت. aim ي كويس، انت aim ك ضايع. قام تطلق انا no scope اطقطق يا رجال. okay بدون فلسفة يا شباب. حلو حلو الحمد لله. شوف يا رب. هنا يا اخي هو حاط لك اسرار، فهمت؟ فلازم ندور زي الناس. والله صادق، ممكن اقول امشي امشي. هذا ايش يقول؟ قال لك جدا حذر وانت تسوق زلاجه عشان لا تنفجر عليك. اوه لعبتك القيادة انت، لعبه. تعال. يلا روح يا واحد. لا لا قال خليك حذر يا الغالي. ايه نططني قدام على طول زي كراش يا اخي، والله ذكرني بكراش. والله رهيبة. الو الو aim عبده صار جدار. خليك حذر وذا يصدم الجدران. عشان مصلحتك. ما دخل. وين نروح؟ ايش هذه بعد؟ الطرق لا تؤدي الى روما. صار. أيوة. okay والله damn والله التصميم هنا جميل صراحة. يا ساتر. hey oh my God ايش فيه؟ والله رهيبة والله damn. لا damn وين اين الطريق الى وصالك يدلني؟ الو انا تخليك تنقز. حلوة راح خذ. okay حلو. قليل. أيوة. لا ما دخل ذي. ايوه okay. يرقينا اصلا. okay هل نمشي مشي عادي من البداية كذا بعدين ننط فوق ذي؟ راك تسوق. يلا بتشوف القيادة الاصيلة. يلا والله close. 2000 years later. القم سلم. سويت اكلم الجوال اصبر، اكلم صاحب ما يا شباب عشان شفنا في checkpoint هنا. اكيد هذا الشيء الوان. اوه تذكرت شيء هنا يقول لك على تعيين. حلو. شوف هنا وش مكتوب. عكس. شوف عكس تجي لنا اللي فوق تحت، اللي تحت فوق، يمين يسار، فهمت؟ يعني الاولى او انه مثلا عكس الاخضر احمر ولا ما دخل. هل تتوقع عكس كذا مقلوبة ولا كيف؟ جربها بالعكس. okay انا بروح للاشياء، انت عطني بس الانفوات. الاحمر قلنا يسار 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 فوق يسار ذا صح؟ بعدين اخضر. ما فهمتك مرة بس انت سواها. انت كيف هذا كويس؟ okay. بعدين يمين مرة اخضر، يمين مرة في النص اصفر، يمين مرة اخضر، يسار احمر، يسار احمر. طيب الحين يمين مرة احمر، يمين احمر، وثنتين اخضر، وثنتين اخضر. احدر. الله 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 والله يقول. هلو بسرعة. هذا لو حط فيها هواية بعد يا ساتر. زحلق. ها okay. خيط قاعد تشوف الحبل اللي هنا. okay ليش تنزل؟ جينا معاه. ادري اصبر ليش تنزل؟ ما ادري. لا تجي. طيب هذا المفروض انه مو بارقة معها. لا صح سلوم نرجع الحين ظاهر سهم هناك. شوف السهم. okay والله حاط سهم. okay. لا عشان الحين تشغيل. احنا وش اخذنا الحين؟ اخذنا شيء؟ والله ما ادري. يمكننا اشتغل بس اهم شيء. اسحب عليه يا لين نشبه. والله ما يموت شباب، والله انه فيه. okay والله عليه، والله هد والله. استغفر الله استغفر الله. okay تشغيل حلو. اخيرا الحين فتح لنا هذاك المكان. يسار شفتها؟ ايوه تستاهل XP وحشة. توني اشوفها اللي فوق ذي اللي تقولها. تشوف بالعربي والله حركات. لا يبغى يطيرني. okay. وشوف العلامة اللي فوق. حلو. اتوقع ان هذا checkpoint. واجد checkpoint ات احنا. والله المفروض checkpoint. ال map مرة طويل. بقاق بقاق. okay جبت العيد. بعدها كفرات، بعدين يرجعك لل pads ومت في الكفرات انا. حلو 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 يا ساتر بدأت تخلص الحمد لله. okay ما خلصت والله. ايوه انت بعد راح شاب هتشه هنا وعلى ما يبدو انها تكسر بسرعة. okay يعني مش سريع يا ساتر. لا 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 في واحدة انكسرت وراي وانا اروح يا ساتر والله قاعد تكسر. انا ابغى checkpoint. طيب checkpoint. يا ساتر في اسلاك كثير هنا. تونا ما دخلنا يا شباب. صنع النبي. هنا في كلام احمر تشوفه؟ خلينا نبحث. روح الكلام الاحمر على اليمين على طول. احنا وصلنا المختبر ولا باقي؟ okay شوف هنا معطيك اتوقع الاماكن الاسلاك كيف تكون. هذه ال wires. okay طيب خلينا نقرا هنا ايش مكتوب. ابدا من هنا شوف. خليني بعلمك انا دامك تو سويت ذا. كيف اعرف مكاني بالضبط الحين؟ هل هذه متجهة لي ولا ذا؟ قصدك هذه؟ okay انا على بالي انه جاي من فوق فهمت؟ طيب. okay بعدين قدام. فوق يمين. فوق يمين زاوية. ايه فوق يمين زاوية، ثانية تحت يمين زاوية صح؟ ايوه. طيب واللي بعدها انا ما اعرف. على فوق. على فوق. okay إيه. حلو بعدين على فوق ثانية. على فوق ثانية. حلو. يمين. يمين ايوه. فوق. okay. يا ساتر. nice nice nice. شوف سهم هناك تشوفه؟ نرجع هناك. بسم الله. لا حلو الالغاز بسيطة وسهلة مو معقدة. والله ما برهيب صح انه كبير بزيادة. اذكياء ترى. احنا بزيادة يعني اذكياء بس. الله يسلمك الله يسلمك. يقولك تفجير، نفجر هذه الصخرات اللي قدامنا تشوف؟ او صخور. لا بسم الله الرحمن الرحيم. طاح شكله. خرشني. ذاك الطريق تشوف. okay والله انه غراشني صرخ ما ادري ايش. سلم ما لاحظت شيء، المفتاح الى الان ما استخدمناه ولا فتحناه؟ لا والله ما استخدمناه الظاهر. يا ولدي اسمعني. اي اسمع كيفه. يا الله عاطس ذا. انا اعرف وين موقعك الحين لاني حطيت قطعه location مع القدرة اللي اخذتها. okay المكان اللي انت فيه في مدفع بالنص، هذا اللي طلقنا فيه. اوه هذا. okay شوف الكهرباء اللي قاعد يجي من فوق. مدفع ما راح يشتغل لانه ما في كهرباء كافيه. okay انت قلتها. في ثلاث اجهزة حولك وكل واحد منهم ماخذ جزء من الكهرب. اللي عليك تسويه انك تروح تدور هذه الاجهزة ثلاثة تفجرها عشان يشتغل المدفع. okay. طيب هنا في سلم، شوف مو بسلم درج. فجرتها اروح المدفع عشان اوديك الجهة الثانية. okay. okay او هذا الجهاز الاول. okay customize. انت قاعد تفجر. رقيت فوق مرة. في تكمله باركور عندي. okay في جهاز ثاني عندي. حلو حلو. يا رب اطيح فوق. حلو والله. شوف انا ابغى اضمن، ادري اني اقدر انط نطات عادية بس ابغى اضمن. ما له داعي اني اطيح طيحه كاملة. اوه هنا اشوف واحد. شوف حلو customize بعدين انحاش. هرب. بحاول اني اطير عليه من فوق، ايش رايك؟ We are the champion. والله العظيم طحت طيحه توقعت اني اموت صراحة. هلا والله شو الاخبار؟ هلا والله. عاد المفروض نهرب. okay بس خلاص نموت. يلا موت. الحين نروح للنص. موت موت على طول. حلوين شكله هنا. nice. okay. اوه ينقلك. يلا كذا على طول. okay والله يبغى تطيح يمين زي النزله. انت اخ وشو؟ الابو الحين بيجاوب. انت في already المكان اللي انت فيه خطير شوي. okay من كثر ما انه مستسهل المكان ابلع. اصبرها تجي. اوه تجي عكس. حلو حلو. في ترى في هذا راح. اوه لا الابيض هو العلامة على المكان فهمت؟ انا بمشي على البركة. ايش السالفة بس؟ الو صادني صادني صادني. اوه checkpoint الحمد لله. دع سلامتك يا ولدي. اصعد فوق القدرة موجودة هناك واصعد من هنا. اسمع صوت. يلا يلا يلا. السالفة نروح فوق. صعود. nice. okay اسلم. قدرة الابعاد الكونية. الكونية. يا ساتر كيف ناخذها طيب؟ ابوي عطنا الخبر. يبقى القدرة مو موجودة متأكد انك okay. الجزء الثاني. من جدك يا ولدي شوف دور حولك يمكن موجود مكان ثاني او شيء. واذا جيت لقيته. حرفيا اذا جيت لقيته. قم بالبحث. بالبحث انت الحين بدور دقيقة. يلا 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 ندور تحت. ننزل ولا وش؟ تحس انه بلوره كبيرة كذا مكان فارغ لشيء معين بينحط بعدين. واضح انه بينحط هنا. okay متاكد ان القدرة موجودة؟ ويحط لو جيت لقيته بصفق له. اين الطريق؟ اعترف. وش اللي يعترف؟ بقول له لابوي. okay لا يا الوسخ. طيب عطني دقيقة بتاكد من الكاميرا. حاط كاميرات هنا. اتوقع هنا ال teleport. طيب اظن ان الامور واضحة. كروما رجع. مين كروما؟ لازم نروح له ونحاول نمنع عشان لا يسيطر على باقي قدرات كونية. كروما هذا شخص يمكن زارفها. okay بس من هو ما ندري. اعترف انك كروما. روح جهة البوابة الزمنية وحط قدرة الزمن اللي اعطتك اياها عشان تتفاعل تنتقل. okay هذا بوابة من زمان ما تفاعل تفعيله ممكن يفتح اكثر من بوابة فيها ابعاد مختلفة. يا بنسوي ذا الشيء يا بنجيب العيد، واحدة منها. واضح؟ جاري تعرف على القدرة؟ هجوم زومبي. هجوم زومبي. اوه عشان كذا معطيني مسدسات. okay الو تم استعداد تفعيل. okay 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 انفجرت البوابة طلع منها شيء. فالحين الانتقال 3 2 1. okay احط الحين. والكهرب قاعد يلتمس. الو ولا لا يا ساتر. okay انفجر الاول، انفجار ثاني، الثالث اتوقع ثابتة. ثالث ثابتة من جد. لا الرابعة ثابتة. الرابعة تابعه. اوه انكسرت على يسارنا، شوف. اوه لازم يكسر كل الاشياء. okay. يا ساتر، شوف طلعت فضاء. damn والله damn. هلا بي، الو ما دفني زين. 2000 years later. وليدي توصل بالسلامة وانا بلحق قريب. okay هذه النهاية يعني. حلو. اي هذه نهاية الجزء الاول. nice. مطارات كونية الجزء الثاني او انه مجهزة والله ما ادري. عموما ال map للامانة جميل، صح انه في تمثيل بس جميل جميل جميل، افكاره جامدة والله، ما توقعت كذا للامانة. فيعطيكم العافية على المشاهدة، ان شاء الله استمتعتوا. قناة ريان في ال description، كود ال map في ال description، اللي ما اشترك يشترك، فعل زر التنبيهات. يعطيكم العافية، السلام عليكم.